السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات شيف ماما حنان. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم كنقترح عليكم طريقه تحضير عجينه الشو اللي كتكون سهله وسريعه التحضير. الا تبعتيو الخطوات كلها اللي غادي نقول لكم ولا اللي غادي تشوفوا معايا في الفيديو، راه غادي ضروري تنجح لكم. نتمنى ان الفكره ديال هذا النهار تنال الاعجاب ديالكم. ما نساوش تدعموني بلايك وتوصلوا الفيديو لاكبر عدد ممكن من اللايكات. الا كنتيو اول مره كتزوروا القناه ديالي كنقول لكم مرحبا بكم. ما نساوش تضغطوا على زر ابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا كل ما هو جديد من مطبخي. اذا غادي نخليكم مع المقادير ومع طريقه التحضير. كنتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج ل 75 غرام ديال الدقيق الابيض اللي غربلته من قبل. غادي نحتاج 50 غرام من الزبده، 100 ملل من الماء. غادي نحتاج جوج ديال الحبات ديال البيض حتى ل3 على حسب العجين شحال غادي تشرب ليا ديال البيض. غادي نحتاج 2 غرام ديال الملحه و2 غرام ديال السكر سنيده. فواحد الكاسرونه كندير الزبده. انا عطيتكم مقادير ليا قليله باش السيدات اللي ما عمرهم جربوا لي شو يتشجعوا انهم يجربوهم. كندير فواحد الكاسرونه الزبده، الماء والملحه والسكر سنيده مباشره كنديرهم فوق البوطه. كيف كتشوفوا كنديرهم فوق البوطه وكنخليه حتى كتذوب الزبده تماما وكتطلع ديك الغليه الاولى. كيف كتشوفوا يلا دابت ديك الزبده وطلعت ديك الغليه. غادي نطفي البوطه وغادي نضيف الدقيق مره واحده ونحرك. كنحرك مزيان. كيف كتشوفوا حتى كنحصلوا على واحد الكره بحال داك العجين كيولي عليها شكل الكره. غادي نشعل البوطه على عافيه متوسطه، وهذه هي المرحله اللي اساسيه في لاباطاشو. غادي نديرها من فوق البوطه وكنحرك تقريبا واحد 2 دقائق. كنشف العجين من داك الماء اللي فيه، ضروري من هذه العمليه، لان شحال ما نشفنا العجين شحال ما شرب لينا ديال البيض وشحال ما جاونا لي شو احسن وطلعوا لينا مزيان. اذا كنبقى كنحرك هكذا قلت لكم تقريبا واحد 2 ديال الدقائق وحنا كنشفوا داك العجين من الماء اللي فيه. كنبقاو كنحركو حتى كيولي لينا العجين على شكل كره. دابا راه وجد، ما بقى ليا الا غادي نحطو فواحد الاناء اخر. كنديرو فواحد الاناء اخر كنبردو واحد شويه. كيف كتشوفوا العجين راه عندي سخون بزاف. غادي نبردو انا غير شويه عاد نضيف ليه البيض، ما غاديش نضيفو ليه مباشره. كنبقاو كنديرو نحركو هكا. بغيت نشير لواحد النقطه، علاش كنديروا داك العجين فوق البوطه كنشفوه؟ راه الا خلينا الماء فيه وضفنا عليه البيض ودخلناه للفرن داك لي شو كيطلعوا كيوليو مزيانين، ولكن اون فوا كنخرجوا من الفران كينزلوا لان فيهم النسبه ديال الرطوبه ليميديتي فيهم بزاف. اذا من الاحسن نحترموا ديك النقطه الاساسيه نتاع التنشاف ديال العجين. كيف كتشوفوا انا درت العجين في واحد الاناء وبردته شويه ومن بعد غادي نضيفوا ليه البيض حبه بحبه. اذا هذه العمليه حتى هي ضروريه نتاع البيض. كنضيفوا حبه بحبه وكنبقاو نخلطوه مزيان حتى كيتشرب لينا داك العجين البيض مزيان. هذه العمليه ممكن ديروها حتى في الروبو الا ما بغيتوش، لان كيخصنا القوه ديالنا كامله كنضيفوها في هذا العجين باش كيتشرب لينا. فاش كنضيفوا ليه البيض كيولي على هذا الشكل، ولكن بالتحراك المستمر كيتشرب لينا داك البيض. من بعد كنضيف البيضه الثانيه نفس الشيء، ضروري ما نحركو مزيان حتى كتشرب لينا العجين داك البيضه الثانيه. بعد ما ضفت ديك البيضه الثانيه، بالنسبه للبيضه الثالثه انا خلطتها بالفرشيطه. غادي نضيف غير نصف الكميه نخلط العجين ديالي ومن بعد غادي يبان ليا واش غادي نزيد الباقي ولا نكتفي غير بنص حبه ديال البيض. العجين مازال عندي شويه قاصح، مازال غادي نضيف شويه ديال البيض ونحبس. واحد النقطه بغيت نشير ليها، الا كان العجين ديال لي شو قاصح بزاف كندخلوه للفران، ومني كندخلوه للفران كيديفورما، ما كيبقاش في ديك لا فورم. الا درناه مدور ولا طويل ولا ما كيبقاش في ديك لا فورم ديالو، كتضيع لينا ديك لا فورم، وهذا السبب ديالو الا كان العجين قاصح. ونفس الشيء حتى الا كان العجين جاري راه كتضيع لينا لا فورم ديالو، وحتى هو راه كيهبط لان كتكون فيه ديك النسبه ديال ليميديتي كتكون، ولا الرطوبه اللي فيه ديال البيض كتكون كثيره. داكشي علاش واخا كيتنفخ لينا وكنخرجوه من الفران كيولي كينزل.
بالنسبه ليا العجين ديالي راه وجد تقريبا، بقى عندي 4 ديال البيض هنايا باش كنعرفوا العجين ديالنا راه وجد. كيبقى كيعطي اللمعان، كيولي كيبري داك العجين بكثرت ما كنخدموه مع البيض، اولا كنهزو بحال هكذا وكنرميوه في لاسباتول وكتعطينا بحال داك المنقار ديال العصفور بحال هكا، كتجي هابطه هكا. اولا طريقه اخرى كنحطوا العجين ديالنا وكناخذوا الصبع كنجيو للوسط هكا وكنجروه، ملي كيبدا كيتسد لينا غير بشويه عليه نعرفوا العجين راه وجد لينا. الا درت الخط ديالي هكا والعجين ما تسدش بمعنى راه العجين مازال قاصح، مازال خاصو البيض. اما الا تشد لينا بسرعه بمعنى العجين عندنا فيه البيض بزاف. اذا دائما كنديروا هاد المحاولات باش كنعرفوا العجين ديالنا. ولا باتاشو راه دايره بحال لي ماكارون سهل ممتنع. من خلال التجارب ديالنا كنديروها مره وجوج وثلاثه واربعه، عاد حنا راسنا كنكتشفوا شنو هي الاسرار ولا شنو هي الحاجه اللي كتخلي لينا لي شو يجيونا مزيانين. انا خديت واحد البلاطو فرشت ليه ورق ديال الطهي ودرت هنا شويه ديال العجين باش كنلصقوه هكا في الجنيبات، باش ملي كنكونوا بوشيو لي شو ديالنا ما كتحرك لناش ديك الورقه. درتهم في واحد جايب الحلواني على هذا الشكل، وكنبوشيوهم اما دائريين او لا دي زيكلير على حسب الذوق ديالكم. غير ما تنساوش دائما كنبعدوا بيناتهم على اساس هاد لي شو ملي كيدخلوا الفرن راه كيتنفخوا. انا غادي نديرهم يلاه صغارين. كيف كتشوفوا انا خديت داك البيض اللي شاط ليا من قبيله من العجين، كندير الصبع ديالي ندير عليهم هكا داك الجنيب ولا داك شويه ديال العجين اللي كيجي طالع كنلصقوه. ممكن ديروا هذه العمليه حتى بالماء الا بغيتوا، غير انا هاد لي شو بغيت نستعملهم استعمال مالح اولا نقدموهم مالحين. داكشي علاش بدرت لهم البيض. مازال غادي نرشهم بشويه ديال الجبن، كندير عليهم هكا شويه ديال الجبن. كيف كتشوفوا بعد ما ساليتهم انا سخنت الفران على 180 درجه. غادي ندخل لي شو ديالي تقريبا عندهم 20 دقيقه. من بعد ما كدوز ديك 20 دقيقه كنطفي الفران وكنخليهم يكملوا واحد 4 ديال الدقائق كينشفوا لداخل في الفرن وهو مطفي. نقطه اساسيه ضروري ما نخليو الفران مسدود. الا حلينا الفران قبل ما كدوز ديك 20 دقيقه هذه 100% غادي ينزلوا لكم لي شو ديالكم. اذا من الاحسن كندخلوهم الفرن وكنبقاو مقابلين الفران ديالنا ما كنحلوش نهائيا. 20 دقيقه على فرن مسخن على 180 درجه وكنطفيوه وكنخليوه كينشف 4 ديال الدقائق. بالنسبه الا بغيناهم على شكل دي زيكلير نفس الشيء. راني درت اللاطه ديال الفرن فيها ورق الطهي وكنديرهم هكا طوالين على حسب الذوق ديالكم. انا كيف قلت لكم بغيتهم مالحين وبغيتهم صغارين. دائما كنحاولوا نديروا نفس، ما كنديروش شي طويل شي صغير. بالنسبه لي زيكلير ما غنرشهمش انا بالجبن، يلاه دهنتهم هكا الصبع ديالي دهنتهم بشويه ديال البيض نفس الطريقه ديال الطهي. وما تنساوش لي شو اللي كيكونوا صغارين كياخذوا مده الطهي قليله على لي شو اللي كيكونوا كبارين. لي شو لي زيكلير بعد ما خرجتهم كان هذا هو الشكل ديالهم. كنخرجوهم كيخصنا منين نهزوهم نحسوا بهم خفافين جدا لان راه كيكونوا خاويين من الداخل. انا حليت لكم باش تشوفوهم من الداخل. كيخصهم ضروري يكونوا باش كتعرفوا بان لي شو ديالكم نجحوا من الداخل كيكونوا خاويين ما كيوزنوا حتى شي حاجه بحال وزن الريشه. نتمنى فعلا انكم تجربوا هذه الوصفه ويصدقوا لكم الا تبعتيو الخطوات والنقط الاساسيه اللي شرت ليها في الفيديو. الا جربتيو الوصفه ما تنساوش تخليو لي تعليق تحت الفيديو. ومازال ان شاء الله نشوفوا وصفات خاصه بلي شو والتعمر ديالهم. ومازال نتلاقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم مع وصفات كلها نشاط وكل حيويه مطبخي.